السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في تونس 7 كل يوم نشوفوا بقايا أزلام النظام السابق وكالحشرات اللي كانوا يخدموا مع بن علي ومع الطرابلسية، ولاو يدافعوا على أهداف الثورة وعلى القيم وعلى المبادئ وعلى وعلى وعلى، واحنا ساكتين لا نجموا نتكلموا ولا نحلوا فمنا. علاش؟ على خاطر الديمقراطية. ومثال على ذلك سي سلاح الدين الزحاف، بعد ما مص دم الشعب هو وسياده من عائلة بن علي والطرابلسية، يدخل علينا اليوم من الشباك ويولي أحد قادة الثورة، عضو مجلس تأسيسي، رئيس لجنة الإصلاح السياسي ومدري شنو اللي يخدم اللي معاه فيه سمير ديلو، يضرب في الترويكا والحكومة باسم، ويدافع عن المعارضة باسم الوطنية وحب الشعب و وكالريق اللي كل يوم ولينا نسمعوا فيه من الخماج بتاع قبل. أنا عندي فيديو باش نعديها اليوم، بل هي جزء من الفيديو الكبير. الفيديو هذايا نعدي فيه عائلة الطرابلسي، هما وبرشا من رجال الأعمال في تونس وبرشا وجوه معروفة، لكن أنا اليوم باش نكتفي بسي سلاح الدين الزحاف، على خاطر الشيء اللي نشوف فيه ما عادش نجم ما نعديهاش ال séquence هذيا. الراجل ولا يعني يعتلي في مناصب كبيرة في الدولة بعد ما كان أحد رموز النظام البائد، لكن نحب نوجه له رسالة واحدة. أنا الراجل هذا نقصد سي سلاح الدين الزحاف، بعد ما تشوف ال séquence هذيا كانك تكسب ريحة الرجولية، مش الرجولية، ريحة الرجولية. استقيل من المجلس التأسيسي ومن رئاسة لجنة الإصلاح السياسي. حاسيلو نخليكم تتفرجوا ولكم التعليق. السلام عليكم. في مركز الإعلام صار واحد اسم اللقب وبطاقة التعريف. سلاح الدين الزحاف. اسم اللقب وبطاقة التعريف. سلاح الدين الزحاف. سلاح الدين الزحاف.